السلام عليكم خواتي. بالنسبة للناس اللي سقساوني البارح فين جا اخ محمد بالضبط، الناس اللي قرابين ليلو كيعرفوها، والناس اللي ماشي قرابين ليلو ها هو فين جا. هاد الدريب هذا كاين مع الحومه حموش، ما كاينش شي واحد ما كيعرفش الحومه حموش وغاني يعني التعريف. والاخ ديالنا محمد جا قدام هاد مول الفران، كطلع شوية من فوق الفران عاد جبر الاخ ديالنا محمد عامل ميسا قدام واحد السيد، اي واحد السيد هو اللي عاطيه، قال له اجي جلس هنا وبيع وشري مع راسك، الله يسهل عليك والله يعاونك. كنتمنى اي واحد شاف هذا الفيديو partager، وكنتمنى اي واحد اللي قرابين لهاد الحوا من هنايا ولا اللي ماشي قريب وقدر يجي عند الاخ محمد يجي عنده ان شاء الله ويتسوق من عنده. تحياتي لك اخي محمد، بس كيسقسيو عليك يجيو عندك ان شاء الله باذن الله. انا وريت لهم الحومه هي، الله يجازيك خير، مرحبا. وعايشين عندك سنة هنا ان شاء الله، الحومه حموش ان شاء الله باذن الله. مرحبا بالجميع. ها هي تحياتي لكم الخوت. اثمنه مناسبه. ان شاء الله اثمنه فحال تاحيت بحال هنا. ان شاء الله. الثمن غير يجيو مرحبا. ان شاء الله، الله يرحم الوالدين. تحياتي لك اخي محمد، الله يسهل لك الامور. امين، الله يحفظك.